انت تعتبر صوت شاهين في الافلام. وعلي صوتي. الغنوة عملتوها ازاي محمد؟ يا نهار اسود ما تفكرنيش، جافوا الدموع نازله من عيني، سابوني الاستوديو. علي صوتك علي صوتك بيبي الغنى. شاهين كتب على قبره لا يهمني اسمك ولا لونك ولا ملادك، يهمني الانسان ولا ملوش عنوان. لا يهمني اسمك لا يهمني عنوان. لما اتقال لك انه هتعمل فيلم قدام سيده الشاشه هي كانت متعاطفه، لان الدور ولد شرس. سحر المغنى قلبه جمعنا روح بتغني له. مسرحيه الملك هو الملك، كل نجم هتعمل اهم مسرحيه في تاريخ مصر. اشترك دلوقتي واتفرج على كل اللي نفسك فيه. واتشت ما تخليش حاجة تفوتك.